عسلامة ومرحبا بكم في قناتي. Bienvenue sur ma chaîne. ان شاء الله ربي تكونوا كان بخير. اللهم اني الجا الى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اليوم نصليو على الحبيب. قبل حبيت ندير معكم معقودة تاع البطاطا، وتعرفوا بلي المعقوده spécialité oranaise تاع ناس وهران، معقودتهم زين بنينه. انا اليوم حنديرها معكم، elle est très facile. Les ingrédients تاعنا: عندنا بصل، عندي حمص، عندي طرف تاع اللحم، ديروا واش حبيتو، ملح، فلفل كحل وعود قرفه. انا عندي la viande تاعي elle est un peu grasse parce que هادي c'est un filet d'agneau شوية gras. Alors هنا درت غير شوية زيت، نحط البصله تاعنا، انا ال filet d'agneau نوريه لكم هكذا. هذايا راني رايحة parce que محلول، شوفوا هذو كيما يقولوا لهم les souris، حنربطو باش ما نطيبوش هكذا parce que غير يدخلوا شوية طياب نحمرو في الكوشة، نربطو نولي. Alors شوف هاني ربطت قبلها. هنا في البصله تاعي نحط عود قرفه، ملح وفلفل كحل. ونزيد نحطو هو، شوفوا هاني ربطو، نحطو يتقلى. نوليكم شوفوا يتقلى. ها هو نجي تاني نرمي الحمص حميصه. هادي l'ancienne méthode، دوكا ولاو يديروا لوز، تحبوا ديروا champignons، انا حبيت نديرو الطريقة القديمة هكا. دوك انا نمرق نخليه يطيب، نجيو نوجدو العقدة تاعنا في البطاطا. Alors هاني نمرق نخليه يطيب. دوك بسم الله، ديروش بزاف المرقه، غير شوية. دوك انا نخليه يطيب نص طياب، ماشي vraiment بزاف parce que حندخلو نحمرو في الكوشة باش يجينا bien présentable. Alors باش نديرو البطاطا تاعنا اللي حنديروها معقودة، خديت البطاطا، تحبوا المهم ما تتشمخش في الماء، تحبوها فايره، تحبوا ديروها بقشوره كيما حبيتو. الا درتوها بقشوره غسلوها مليح، ديروا معاها سنات ومرند باش تجيكم بنينه. واذا فايره c'est pareil، الا ندير في الماء ورقة رند معاها هي ندير الثوم، رحيتو معاها الثوم. انا درت 3 حبات، عندي نص ربطه تاع معدنوس، هذا fromage fondu راني حطيته من الداخل باش يذوب لي مادامها سخونة. عندنا واحد les 100 غرام تاع fromage râpé، عندي ملح وفلفل كحل وشوية قرفه تشوفوا، وعندنا bien sûr les œufs. شوفوا هي de préférence رحيوها ب la moulinette، اللي ما عندهاش رحيو بهكا بالمغرف ماشي بال mixeur، تولي لكم liquide، ومن بعد تعشيو تزيدوا لها في الفارينه وتزيدوا راحت la recette. انا عندي هذه الصغيرة ها هي dépannée حاله، هي اللي رحيت بها. Alors نبدا انا ماذا بيا ندير الاول عجينه الفرماج باش يذوب لي هو الاول هكذا. بسم الله يا ربي. كنا بطاطا فورت معاها 2 سنينات ثوم، ومن بعد درت لها fromage fondu، ديروا واش حبيتو نتوما، معدنوس bien sûr هكذا باش داب الفرماج. هذا واش راني نحوس، ندير الملح والفلفل الاكحل، ندير شوية fromage fondu واحد 100 غرام باش حتى درت déjà هو يبننها في الحقيقة. نزيد غير شوية هكذا. ديروا gruyère، تحبوا fromage rouge، l'emmental، نتوما واش حبيتو، نتوما واش عندكم، وبحثوا le goût تاعو في هادو الحوايج هكذا. ونبدا نزيد لها في البيض. بسم الله. عباكم هذا بيض عرب، ال jaune تاعو jaune ماشي jaune، شوفوا تحسبوه orange. بسم الله. انا حندير 3 ونشوف est-ce que نزيد ولا bon. هاني درت شوف ندير 3. انا نحسب كل حبه بطاطا ليها حبه عظم انا هكذا. شوفوا انا نخلط ونولي لكم. شوفوا ال jaune كيف راه orange. شوفوا هاي كلمت باش نقول لكم بلي درت غير 2، هادي ça suffit largement. شوف. طرية خلاص. دوك هذه ما نقدروش نخدموا بها، انا نحطها في الفريجيدير تبرد مليح، ومن بعد نخدموها مع بعضنا. parce que انا ما نخدمهاش بالفرينه، نخدمها directe. نتلاقاو من بعد. Bon شوفوا وصفتنا بعد ما كملناها كيفاش جاتنا شابه. سقيتهم وتسقيوها بالمرقه، هادو حبيبات خليتهم، كاين الناس يحبوا ياكلوهم هكذا ناشفين. ان شاء الله يا ربي الوصفة تعجبكم وتجربوها. ما تنسوناش دير like، دير commentaire، partager la vidéo. احبكم في الله.